السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد ان شاء الله تنال اعجابكم. اول شيء حابب اتشكركم كلياتكم على الدعم اللي عم تدعموني اياه وعلى الاشتراكات اللي عم تشتركوا عندي، فهذا شيء كتير كبير عندي بالنسبة لي، فأنا بكبر فيكم ومبسوط كتير بهذا الشيء، وإن شاء الله أكون قد حسن ظنكم، أقدم لكم شيء أنتم بتحبوه أنتم اللي بدكم إياه. فأو تاني شيء بدي أتشكر حيدر. شكرا حيدر. مين حيدر يا زلمة؟ نسينا اسمه للزلمة. حامد درويش، بتشكر حامد درويش على الدعم اللي دعمني اياه، على الاعلان اللي عمل لي اياه، وبفضله انه صار عندي يعني المشتركين هذا، وانتم ما قصرتوا جيتوا لعندي، بتشكركم انتم. فانا بهذا الشيء بكبر ومبسوط كثير على هذا الشيء، لانه صار عندي هيك عائلة صغيرة كمان على اليوتيوب، فهذا الشيء كمان مبسوط فيه كثير انا. ف ان شاء الله واليوم جبنا لكم فيديو حلو ان شاء الله وكلات عالية ان شاء الله يعجبكم، واللي مو مشترك عندي يشترك بالقناة ويفعل زر الجرس لتشوفوا كل فيديوهاتنا جديدة وتشوفوا الفيديوهاتنا القديمة. أريد سلاحا. هيك هدول هدول كيف هيك؟ Enemies ahead. هتلر الله يرحمه. شريف في M7 جوا. شو بتسوي جوا بطاجة؟ والله مالي طالع من هون لحتى يخلص. شباب افتحوا لي صوتكم. زكريا بدنا game زكريا. والله حاسس حالي مثل المرة اللي ميت جوزها. تعالوا في هون طلق اخضر شيلو. ما حدا لا بيحكي معي ولا بيقول لي شلونك. ها لسه في شب حنطي هون مكمبر. يلا دنجي قال هي. اي اعطيني ال M4 اللي معك. والكتر خيرك يا ال bot. يا حبيبي وين مكمبر يا حبيبي؟ شو مفكر حالك تفلت مني؟ لا بالله ما رح تفلت. ارجع يعني طلق سبب. يلا روح، انك ما بتستاهل، روح. Enemies ahead! عندهم كي، دير بالك. انا لاعبي فادوا الحيطان اخر شي. شباب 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 شغلة عاملة شباب دم. I got supplies. ليك اجانا سيارة. وين فايت لجوا؟ وين فايت بالطحشة انت؟ خدني معك بجو الحلو واسرح يا انا، وينك يا امور؟ MK وما ادراك ما ال MK. وين هدول جماعة الغواص؟ ليش؟ خد يا ربي. ليش نط هيك نط لعبي؟ في عالم تاني، في عالم تاني يا ابو شو اسمه ال SKS. بدي خوذة، بدي بس درع. واي ولا يا حسالة. لا لا اركبوا يلا. لك اركبوا ابو شريف بلا ما بلا ما هلا تجيك red zone تشيلك من شرشة. ال scope 4، مين معه scope 4 و8؟ بدك scope 4 مو تسرقوا الأم مو؟ ما شفت اسمي مكتوب على ال drop يعني؟ والله والله بالظاهر عربيتك ضعيفة ما تعرف تقرا. هوب وين طاحش حبوي؟ يعني الدنيا سايبة. وين هو؟ والله شايفك، والله شايفك، والله شايفك، بس ما ضل عندي مخزن. مين وقع؟ روح loot، ها ما تشيل رفيقك، روح loot. عم يخرب بيتهم فورا اول ما وصلوا ثلاثتهم على الكمبرة. او شريف، مع انك ما بتستاهل والله، بس يعني راح اعطيك scope 8. خذ، والله انك ما تستاهل، انك خسيس ندل ما تستاهل. إيه؟ لك هات هات هات، اندمت عطيتك اياه، هات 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 لي الكار. ربي كلها طلق بس مشان كم لاعب. واحد لازم ما يتسرع بقراراته. ليك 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 ليك. Enemies ahead. رفقا انا مدمج كل هالدمج بطعمية طلقة ام وما بينزل، وانتوا بتاخذوا الكل؟ والله مو انا اللي اخذت الكل. حبيبي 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 حبيبي، يسلم لي هالطعجة ما احلاها مثل ال هذا ما ام، هذا ما ام. يلا جايك ابو الام. وين؟ اي واحد معه؟ هون هذا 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 اللي ضربني بالام هون. ما ادري اذا حدا ضرب ام ولا ما ضرب. وين الام اللي معه يا عيال؟ عليه ما عليه، ضرب واحد منهم ضربني الام. يمكن هذا اللي هون ابو طعجة، هذا اللي كان طاعج حاله عليكم. معك حق، معه ام يا زلمة، معه ام. شي حلو والله، تطلع ما عندك شي من بوشينكي وتحصل على كل شي. شنو معي هذا الفرد؟ روحي روحي ما ها؟ 24 مري بس هو ممطري. نعم ام راكب جي و scope 6 وام. الله هلا فتح للعبة. بعد ما لا ارتحت على اللعبة. تعال تعال امشي يلا. طبعا المشكلة خلصت العالم ولا يا ريت. هاي بدك هذا ال loot، بدك بداية ال game مو بنهاية ال game على ثلاث اربع لعيبة. ايه بقى شو نعمل؟ شو بدك تعمل؟ بدك تركض على السيارة وتروح على شو اسمه؟ على ال zone. يلا. لا احلى شيء هذاك اللي طعج لي راسه مثل المعزاية اللي مكسور رقبتها. ابو الام. طيب اوس ما شايفني واقف عم بأوس على رفيقك؟ ضربني ضربني لك. يعني انت اكلتها بالمعية. ايه احسن مشان تعرف كيف تشيل اوم اللي مكتوب عليه اسمي. ايه قالوا لي بدي اخذ لك دورة عربي على حسابي، تعلم الكتاب، تعلم قراءة اللغة العربية. اخ يبه، قالوا لي انك استاذ لغة. لك مو عندي، مو عندي يا بني آدم، والله العظيم بقول لك عربي تبعه زعيف، بقول لي عربي تبعه مو زعيف. لك انا ما يقول انت انا يعلم انت. لو والله انا قلت ياخذ لك دورة، الا قالوا لي عنك استاذ عربي. لك انا مقصدي مو انه تعلمني، انا مقصدي انه على يعني ليك مقصدي انه في عالم قدامنا. يلا اين هم؟ ليكو ابو طعجة جوا بالبيت، ولا اذا ياخذ حدا ياخذه بدي يسويه ابو لعجة. معلم طالع لي راسك والله، بس هيك كرمال تطلع طالع لي راسك. مو كرمال شي تاني. هي حلوة حلوة، ما تغلي ما حلوة. اضرب قنابل انا حارقة. حرقوا سوا يلا. دخل على البيت شب الحنطي. وين راحت السيارة؟ خلص الموزوتات، خلص 5 اوراق اللي دفعتهم للمشوار. والله بقص ايدي اذا مو مكمبرين هون، انه هي سيارة ما بتوقف هيك. ليكو عمو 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 حاجة تكمبري عمو عمو ساجدة حاجة تكمبري حاج. لا مع الأم، من يريد الأم؟ هوب. بربك لا ولا انا بجيب طلقة توم والتاني انت بتجيبه يا والله حرام عليك. والله ما راح اخليه، ما راح اخليك توصي يا وحيدو، خليه صاحبه يشيله بعدين اوصونه. خايف تشيل والله خايف حسبوا لك يالك مات جمر حسب ومقيم على الزلمه. لك شو بدك في عيفو؟ هي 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 خذوا ولك ولا كان شلوني قال يا انا يا هو، وجوا الزوم عم تقوص. طيب اطلع بدون حركة يا معلم.